سيد الرئيس الحليب، يا سيد الرئيس الحليب، الحليب جهرب، ما نحبوا شيء، ما نحبوا شيء. بيع في الحليب الاخر الصفر الكامل، 0%، 0% والكامل هذاك موجود. اذا كان هذاك موجود يفترض الحليب نصف الدسم موجود. واش الناس اللي قاعدين قدام المسرح اللي يتحدثوا عن الاخطبوط وانه كان فما حد ادنى من ماء الوجه ما عادش يظهروا لا في المسرح ولا في وسائل الاعلام.